صباح الخير عليكم جميعا، بتمنى تكونوا كلكم بخير. اي تغيير، اي خطوة تغيير بناخدها في حياتنا بتبدأ من عقلنا. كل خطوة في حياتك، كل قرار فكرت تغيره، كل موقف قررت تغيره، كل عادة في حياتك قررت تغيرها بدأت من تغيير طريقة تفكيرك. زيج زيجلر في كتابه أراك على القمة بيتكلم عن فكرة ازاي ان تغيير طريقة تفكيرنا حرفيا بتغير حياتنا بشكل كبير جدا. لما تفتكر كل عادة او موقف فضلوا ملازمينك في حياتك لفترة وانت مش عارف ازاي تتخلص منها، ونقطة الانطلاق بدأت بس لما انت قررت ان انت هتوقف العادة دي. فالفكرة هنا كان اساسها طريقة تفكيرك، ان طريقة تفكيرك نفسها اتغيرت. لو صحيت الصبح وكلك طاقة ايجابية انك تبدأ يومك بطريقة كويسة، هتلاقي اليوم ماشي معاك زي الفل. اما لو صحيت وفضلت تقول لنفسك هو الجو حر كده ليه، هو اليوم عامل كده ليه، وفضلت تفكر في الحاجات دي، هتلاقي ان اليوم قفل معاك بطريقه مش طبيعيه. في الحالتين اليوم هو ما اتغيرش فيه اي حاجه، الحاجه الوحيده اللي اتغيرت هي طريقه تفكيرك. الكاتب بيقدم لنا وجهه نظره عن النجاح والتميز من خلال رايه وكمان من خلال تجارب ناس تانية، واللي وجهه نظره بتعتمد على فكره ان الانسان خلق للنجاح. يعني الانسان اتخلق اصلا واساس وجوده على الارض ان هو ينجح، ان هو يسعى وينجح. اما الحاجه التانية فهي ان الانسان يقدر يحقق اي حاجه بتخطر على باله لو بس ادى لنفسه فرصة ان هو يفكر فيها بطريقة واعية. الكاتب بيأكد على الفلسفة دي من خلال 6 خطوات سماها السلم إلى القمة. أول خطوة رسم صورة جيدة. الكاتب شبه الإنسان اللي مش بيؤمن بنفسه ولا بيستغل قدراته باللص اللي بيسرق نفسه، وغالبا هو ما عندهوش إدراك إنه بيعمل كده. الانسان عشان ينجح لازم الاول اصلا يكون واثق في قدراته. تخيل انك داخل مشروع مثلا ومش واثق ولا في وضعك المادي ولا في مجهودك ولا في قدرتك اصلا على انك تمشي المشروع ده. تخيل كده معايا ازاي المشروع ده هينجح، ولا اصلا هتبداه ازاي بالتفكير ده. بالظبط زي الطالب اللي قاعد يذاكر طول الليل ماده وحفظها بكل كلمه فيها من الجلده للجلده، وجي قدام الامتحان حس ان هو خايف وارتبك فنسي كل حاجه هو حفظها. هي نفس الفكره، عشان الانسان ينجح في اي خطوه عايز يعملها في حياته مهما كانت كبيره او صغيره، لازم الاول يكون واثق ان هو يقدر يعمل الحاجه دي. الثقه في نفسك هي اللي هتخليك تتشجع انك تعمل الحاجه دي، او على الاقل تجرب تعملها مهما كان مستواك فيها مش هو الطب او مش هو افضل حاجه ممكنه. لكن الفكره انك وانت واثق في نفسك هيبقى عندك الجرأة انك تجرب تعمل الحاجه دي وعندك فرصه انك تنجح فيها. في أسباب لتكوين الشخص صورة سلبية عن نفسه بيوضحها لنا الكاتب. تكرار التركيز مع العبارات السلبية المزعجة، سواء من الناس اللي حوالينا أو من الأخبار اللي بنشوفها أو من شكوى حد مثلا نعرفه أو بنقعد مع، سواء عن أحواله أو أحوال المجتمع أو أي حاجة متعلقة بالشكوى والتذمر على كل حاجة موجودة حوالينا. كمان الفكرة في تعرض الشخص نفسه للسخرية، انه يتعرض للتقليل سواء من لبسه، من طريقة تفكيره، من ثقافته، من مستواه الاجتماعي او المادي او ايا كان اللي بيتعرض له، بيحسسه في النهاية بشعور التقليل من ذاته. فكرة كمان الخلط ما بين الفشل في حاجة معينة أو حاجة واحدة في حياتنا والفشل في كل حاجة في الحياة. بمعنى بسيط جدا، إنسان يغلط في حاجة أو ما يعملش حاجة مثلا على المستوى المطلوب أو يفشل فيها بالمعنى العام، فيقول لنفسه أو حد يوصل له فكرة إن هو كده شخص فاشل ومش هينجح في الحياة. كمان المقارنات الغير عادلة بالمرة ما بين نجاح الآخرين وما بين حياتنا. فكرة طول الوقت المقارنة بين نجاحك وبين اللي انت عملته وبين نجاح الآخرين واللي هم عملوه، وانك طول الوقت باصص لنفسك من خلال نجاح الآخرين مش من خلال حياتك وظروفك وشخصيتك والحاجات اللي انت او الخطوات اللي انت بتعملها في حياتك. ده كله ظلم كبير جدا لنفسك، لان كل واحد زي ما قلنا ليه ظروفه وليه حياته وليه الفرص اللي اتخلقت له في الحياة اهلته او ساعدته ان هو يوصل للحاجة دي اسرع منك شوية. حاجة كمان ان الشخص مش لازم يبين لك كل حاجة في حياته. في ناس بتحب تبين الجانب الناجح بس في حياتها وما تتكلمش ابدا عن اي حاجة سيئة موجودة في حياتها. غالبا الإنسان بيبص على صفاته السيئة وظروفه الصعبة، متخيل إنه الوحيد اللي بيمر بظروف أو عنده مشاكل، وكل الناس حواليه عايشين في أحسن حال. كمان بعض الناس بيرسم لنفسه معايير وخطط غير واقعية بالمرة للنجاح، وبيرفع سقف توقعاته بشكل مبالغ فيه، وده بسبب حاجة بسيطة جدا وخطأ أحيانا كتير بنعمله، وهي فكرة السعي للكمال، اللي هو الإنسان عايز يطلع حاجة بيرفكت ما فيهاش غلطة. فالفكرة هنا إنه لما ما بيقدرش يحقق أو يوصل لحاجة اللي هو مخطط ليها اللي هي أصلا فوق قدراته وفوق إمكانياته،
بيحبط جدا ويفتكر ان المشكلة فيه هو. فهنلاقي إن أصحاب صورة الذات السيئة غالبا بينزعجوا من نجاح غيرهم، وبيغيروا بشكل مبالغ فيه على الناس اللي بيحبوهم، وعندهم شك في حب الآخرين ليهم، لأنهم ببساطة مش بيحبوا نفسهم أصلا. طيب إزاي الإنسان يصحح صورة نفسه ويكون لنفسه صورة ناجحة ومتميزة؟ أول حاجة اعرف قيمة نفسك، واقنع نفسك دايما إن ربنا خلق لكل إنسان طاقة لو قدر يستغلها صح هيحقق نجاح لا يعد ولا يحصى. كمان حاول تهتم بأناقتك وتعليمك وجمالك، واخلق لنفسك شخصية محببة ومميزة في كل مكان تروحه. اقرأ عن سير وقصص الناجحين عشان تشعر بالتحفيز وتتأثر بيهم وبإنجازاتهم، واسمع بقدر الإمكان لآراء الحكماء وأصحاب الآراء القيمة. كل يوم في حياتك اعمل فيه انجازات بسيطة جدا تديك طاقة وتديك حافز انك تكمل وتحسسك انك ماشي صح. في لحظات الصفا اللي بتقعدها مع نفسك، بدل ما تفضل تفكر في الحاجات المزعجة اللي موجودة في حياتك، فكر في الانجازات اللي انت عملتها، فكر في الصفات الحلوة. اعمل جرد لصفاتك الإيجابية وخليها دايما قدام عينيك. صاحب الناس الناجحة واللي عندها أخلاق عالية تحفزك دايما وتمنحك طاقة إيجابية وأفكار جديدة تساعدك على النجاح. خليك عطوف واهتم بمساعدة غيرك. عبر عن نفسك وأفكارك من غير خوف أو خجل، لكن في نفس الوقت بكل هدوء ومن غير عصبية. تاني خطوة مرتبطة بعلاقتنا مع الآخرين، واللي بينصحنا فيها الكاتب إننا نحاول نشوف الجوانب أو الخير اللي موجود في الآخرين أو في الناس اللي حوالينا. تخيل كده إنك عمال تقول لشخص والله أنت طيب، أنت كويس، أنت جدع، هيحاول طول الوقت إن هو يثبت لك صحة وجهة نظرك فيه. لكن على العكس لو فضلت تقول له انت فاشل، انت شخص وحش، او تسخر منه وتعيب فيه طول الوقت، هتلاقيه دايما بيحاول يهرب منك ودايما بيحاول يضايقك حتى لو ما كانش بطريقة مباشرة. ثالث خطوة الأهداف. في الخطوة دي الكاتب بيأكد على أهمية وضع أهداف شخصية. مش منطقي خالص إن الإنسان يصيب هدف مش شايفه قدامه. أحيانا الإنسان بيفضل عدم وجود هدف في حياته لأنه خايف يفشل في تحقيقه، وعشان كده بيفضل يعيش من غير أي التزام عليه. إنسان اتخلق للإنجاز وتحقيق غاية صالحة في حياته، والهدف أهميته إنه بيطلق العنان للطاقات الخفية داخل الإنسان. الأهداف ليها 7 أنواع: بدنية، ذهنية، روحية، شخصية، عائلية، مهنية، ومالية. وللأهداف سمات لازم تتوفر فيها. أول حاجة لازم تكون أهداف كبيرة، لأن الأهداف الكبيرة هتشجعنا نبذل أقصى جهد ممكن. تاني حاجة لازم تكون أهداف طويلة الأمد. الأهداف لما بتكون طويلة الأمد أو دائمة بتساعدنا على تجاوز المشاكل والعقبات اللي ممكن نقابلها في حياتنا، لأن عقلنا بيكون مركز في كل مرحلة على الهدف والنتيجة أكتر. تالت حاجة لازم تكون أهداف يومية. مهم جدا إن الغاية الكبيرة تترجم أو تتقسم لمهام يومية. كمان الأهداف لازم تكون محددة. هدفك لازم يكون واضح ومحدد قدامك. رابع خطوة الموقف الذهني. المواقف الذهنية الإيجابية بتساعد على تقليل التعب والإرهاق وزيادة إنتاجية الإنسان. بينصحنا كمان إننا نغذي عقلنا بالمواقف الذهنية الإيجابية، زي التفاؤل، إن الإنسان ينظر للي بيملكه ويحمد ربنا عليه، ولا ينظر للشيء المفقود ويتحسر عليه. كمان يحاول الإنسان يبحث عن حلول لمشاكله بدل من التركيز على المشاكل نفسها. هتأثر كمان على ردود أفعالنا اللي هي بتعتبر تعبير عن مواقفنا الذهنية، خصوصا إن ردود أفعالنا سواء إيجابية أو سلبية مش بس بتأثر على الموقف المتعلق بيها، لكنها كمان بتتسبب في سلسلة من النتائج السلبية. وللسبب ده مهم إننا نتعلم إزاي نضبط ردود أفعالنا، خصوصا في لحظات الغضب أو الألم والحزن. حتى لو في موقف فشل أو خسارة، نتعلم إزاي نقدر نقوم تاني ونتعلم من التجربة ونستفيد منها. خامس خطوة في سلم القمة العمل. كل الكلام الإيجابي والتشجيعي مش هيفيدك إلا لو طبقت. أغلب الناس الناجحة هتلاقيهم بيستمتعوا بالعمل اللي بيقوموا بيه، بيحولوا ساعات التعب والجهد لمتعة لأنهم شايفين نجاحهم قدامهم وعايزين يوصلوا له. آخر خطوة معانا هي الرغبة. الإنسان اللي عنده رغبة عالية بيندفع للعمل وبذل المجهود من غير ملل أو كسل. الرغبة جواه بتتغلب على كل العقبات اللي ممكن يواجهها. الناس اللي احنا بنشوفهم ناجحين جدا أو قدروا يقوموا بأعمال شبه مستحيلة أحيانا، قدروا يعملوا ده لأن رغبتهم كانت أقوى من أي صعوبات أو مشاكل أو تحديات واجهتهم في حياتهم. كده نكون خلصنا كلامنا عن اهم افكار كتاب اراقة على القمة. بتمنى من كل اللي عجبوا الحلقة يدعمها بلايك واشتركوا معانا في القناة عشان تتابعوا كل الجديد. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد.